صبر صبر، باغي تجي لاوروبا تخدم على راسك، تبع معايا هذا الفيديو حتى الاخر بلا ما تسخن عليك راسك وتمشي تخرج من هذا الفيديو. خليك معايا غادي تستافد. انا ما كنتش باغي نهضر باقي في هذا الموضوع، ولكن الميساجات وال contact ديالي مع شي ناس اللي كيصيفطوا لي باش نقاد ليهم ال dossier مثلا ولا شي حاجه، تيقول لي محمد خويا راه تنصب عليا ما مرة ما جوج ما ثلاثه. تخيل معايا واحد قال لي تنصب عليا على بشي 20 مليون غير في كندا، ومع واحد 5 المليون ديال فرنسا. تخيل معايا صاحبي 20 مليون، وحق ربي ما يخدم عامين ما عمر في ال compte ديالو وصل 10,000 درهم. باش تمشي لك تكون عندك 20 مليون في المغرب وتمشي لك اصاحبي غير في شي حاجة انت باغي توصل ليها صاحبي، شي حاجة كون غير داو لك ديك الفلوس وخلاو السيد يمشي هانيه. شي واحد السيدة قالت لي راه واحد خونا قال لي غير باش نقاد لها ال dossier قال لي اعطيني 1500 درهم. والله الا هادشي اللي حرك شي حاجة لداخل ديالي، وجيت نقول لكم الطريقة عاوتاني ونعاود نشرح لبنادم في هذا الفيديو كيفاش يطلع l'Europe. خليك معايا في هذا الفيديو. ثاني حاجه، الناس اللي كيقولوا لك اللي كيخافوا انهم يوريو للناس كيفاش يجيو لاوروبا باش ما يديوش ليهم بلاص، خويا جي دي ليا بلاصتي، دير هادشي اللي غنقول لك تيسر لك الامور، جي دي ليا بلاصتي الله يسهل عليك. الا كانوا كيقولوا هكاك زعما بنادم غيجي غيدي لك المغاربة خايبين، غيجي غيعمر هنا بالمغاربه، جا خويا دي ليا بلاصتي، سير الله يسهل عليك. You know what I mean. نزيدك النمسا الاخوان باش نوضحوها، النمسا راه عندها عقود موسميه في بزاف في الفلاحة، وهذا الشيء ديال القطاع السياحي بزاف بزاف كي غادي تاخذ تلقى فيه خدمة بلا ما تحتاج ديبلوم ديال اللغه، وكاينين فرص اللي ما كدوزش فيهم l'entretien. كنعرف اش كنقول، كاينين مشغلين والله ما كيديروا entretien. المشغل الاول دفع ليا طلب باش يجيبني من المغرب اول مره، والله ما درت معاه entretien، تصيفط لي الرفض ديال l'AMS، قال لي راه ما بغاوش نجيب. ثاني حاجة لاسباب هو ما بقاش عنده الحق يجيب شي واحد. ثاني واحد باش جيت المرة الاولى والله ما درت معاه l'entretien، وعندي اصدقاء والله ما داروا l'entretien. نزيدك ديبلوم ديال اللغة اللي هو عائق ما تحتاجوش، تكون كتهضر غير بشوية ديال l'anglais تصوفي راسك. شي يكون عندك profil واعر ديال الخدمة ما يسوقوش ليك. تاني هنايا في النمسا خدامين الناس في السياحة بزاف، تقدر تلقى مشغل عنده مغاربة ما يتسوقش ليك انت تكون تهضر ولا ما تهضرش، كيقول لك كاين اللي غيهضر معاك، كاين اللي تيترجم لك. خويا دخل ال site ديال AMS، دخل ال carrière، دخل StepStone، راه غنخلي لكم كاع هاد les sites. دخلوا لهاد les sites، قلبوا على الخدمة ديالكم، قلبوا على راسكم، قادوا les CV ديالكم. راه ال CV وطلب عمل هو طلب عمل هو كلشي. انت داك ال CV وديك الرسالة التحفيزيه راه كتلعب دور بزاف. انا راه كان انا شوف اللي ما يقدرش يقادو، اللي ما يقدرش يقاد طلب عمل لراسو، اللي ما يقدرش يقادو ولا اللي بغى يقادو يكتب لي في ال commentaire، يقول لي محمد وريني كيفاش نقاد. اللي بغى مثلا نقاد ليه انا طلب عمل، راه كاين الايميل ديالي في ال profil. اللي بغى، اللي ما مساليش ما عندوش الوقت ولا بغى هو نقاد ليه انا، هو براسك انت براسك باغي نقاد لك انا نقاد لك داك طلب عمل ياك. الناس اللي ما عارفين شو باغيين يعرفوا قادوه لراسهم، راه قولها لي، راه déjà انا شرحته في فيديوهات اصلا، قولها لي نعاود نحط لكم فيديو اللي بغيتوها نديرها لكم نديروها صافي. اش بيتو؟ ثالث حاجه، ما عمرك تسمع الهضرة ديال الناس كما بغات تكون. لا ما كاينش هادشي كاين خويا، ما خسرتي شي حاجة من جيبك، جرب صاحبي. الرزاق الله، قسما بمن بعث الرسول صلى الله عليه وسلم. الا كنعرف سيد من عائلتي ما عمرو خدم وجا خدم في النمسا، ما عمرو قاس خدمة، واول خدمة غيخدمها جا من هادشي اللي كنقول لكم وجا خدام في النمسا. اول salaire غادي يشدو غيشدو بالاورو. سلام على من بعث المرسلين.